كنت مبسوطة لأنه خلص كل أكله. وكان نايم مثل الملايكة، مثل الأطفال. كان شكله مثل ولد صغير، ما بعرف شو طالعه. حبيبتي كندا، إذا بدك اطلعي على أوضتك فوق وارتاحي لك شوي. لما اجت الشرطة وسألت عنه كنت مفكرته نايم بأوضته على تخته. شمس هو السبب. كنت رايحة أطمن عليه، منعني فوت لعنده، قال لي اتركيه نايم، بس هو كان رايح من البيت. لو كنت فتت على أوضته كنت لاحظت إنه ماله بالبيت وكنت رجعته. ما كان صار تحت التراب، كان هلا قاعد بحضني، ما كان تركني وراح. يا ريتني أنا ولا هو. وحدي الله حبيبتي، خلص. أنت اللي منعتني شمس، يا ريتني ما سمعت كلامك، يا ريتني فتت على أوضته وشقيت عليه وما رديت عليه. كنت اسكتي، بكفي. شمسي هدي. لك ما فيني اتحمل. ما عم تقدر تسامح حالك؟ ما رح تسامح حالك لأنك منعتني فوت لعنده. أنا كمان خسرت ابني، قلبي محروق من جوا. كندا بكفي، أنا مثلك عم اتقطع. شمس خلص لا تعيط، ما عم تسمحي لي أحزن حتى مثل الخلق. أنا بشعر مثلك. قلت لي اتركيه نايم بأوضته، قلت لي اتركيه يرتاح. شمس خليتني فوت لعنده. شمس لوين؟ أنا مشتاقة لابني، اشتقت له لمراد، بدي اشوفه، هاتولي اياه، بدي بوسه.